السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير. من بعض ان شاء الله من الخضروات او اللي حيكون ان شاء الله عندنا واجدين البذور تاعهم ان شاء الله. منها عندنا هذا هضرنا عليه déjà، concombre citron، tomate cerise مكور، هذه شو ما شاء الله هضرنا عليها déjà. Tomate cerise على شكل بعويدة، poire على شكل poire يعني بعويدة، هضرنا عليها أيضا. الله يبارك ما شاء الله. هذا جديد مازال ما هضرناش عليه، يجي grenat، يجي كما ال grenat، الحب تاعو ما شاء الله أيضا، الحجم تاعو شباب، grenat. مازال إن شاء الله يخرجوا اخرين، سوداء وبيضاء وخضراء، كاع كلهم غير مهجنة. عندنا هذه قرعة أيضا مكورة، courgette أو كما يسمونها قرعة، غير مهجنة أيضا. هذا إن شاء الله بإذن الله يكونوا كاينين كاع البذور تاعهم إن شاء الله. السلام عليكم.